التعبان ده من اكبر التعابين سمية في العالم، بس نادرا جدا لما بتهاجم البشر. التعبان ده بيعيش في المناطق الاستوائية وبتقدر تعيش في اي حتة حتى لو على الارض. سادس حيوان هنتكلم عليه وهي السمكة المنتفخة، واكيد كلنا عارفينها في افلام الكرتون، في فيلم سبونج بوب ونيمو، وفي افلام تانية كتير. ولو ما شفتش فيلم نيمو انت فايتك كتير، سايبهولك تحت في الوصف. والسمكة دي من اكتر اسماك سمية في العالم، وفي منها 120 نوع. تخيل مع انها سامة، مع ان اكلها مشهور جدا في اليابان، بس ما ينفعش اي حد يطبخها لانها عايزة ناس مختصين في الموضوع ده. سابع حيوان هنتكلم عنه وهو العنكبوت العملاق. لايك وفولو اللي جاي كتير.